البطل الحقيقي في نجاح المنظومة الخاصة بالإصلاح الاقتصادي اللي مرت بيه مصر هو الشعب المصري. هو اللي استحمل انه كل الإجراءات كانت الصعبة والأكثر صعوبة في العدة سنوات اللي فاتت، في انه يقدر يستحمل، وان احنا ان شاء الله نعدي بشكل او باخر لمرحلة افضل وافضل في الاقتصاد المصري. كل المؤسسات العالمية، مش بس المؤسسات الحكومية في مصر، بتقول انه مصر نجحت في الاصلاح الاقتصادي، وانه كثير من النتائج المبشرة بالخير في كل المجالات الاقتصادية في مصر الى الامام والى الافضل، وان احنا في اواخر 2019 وباذن الله تعالى في 2020، كل سنة وحضراتكم طيبين، هنجني ثمار هذا الإصلاح الاقتصادي. ونتمنى كلنا بإذن الله تعالى أن احنا دايما ننحاز لمحدود الدخل، ننحاز للطبقة المحتاجة أن احنا نقف جنبها أكثر وأكثر، إذا كان بالتأمين الصحي، إذا كان بالخدمات، إذا كان بكل سبل الخدمة والراحة للمواطنين المصريين، ويبقى في دخل أفضل وأفضل للمواطن من ناحية المرتب ومن ناحية كل الخدمات. ضيفي اللي منورني في الاستوديو عشان نستعرض هذا الإنجاز، الفضل الأول والآخر ربنا سبحانه وتعالى ولحضراتكم. ضيفي الضيف الدكتور صلاح هاشم، أستاذ التنمية والتخطيط بجامعة الفيوم. مساء الخير يا فندم، وكل سنة وحضرتك طيب يا فندم. مساء الخير أشرف بيه، كل سنة وأنت طيب والشعب المصري بخير. و2020 دي تكون رقم مهم جدا في تاريخ مصر الحديث إن شاء الله. زي ما حضرتك تفضلت من الأول إنه يعني إحنا يعني بنجني الآن حصاد الإصلاح الاقتصادي، بداية الحصاد بشكل طبيعي. وده يمكن البرنامج اللي ظهر من أول 2016 وكان بالتعاون مع صندوق النقد الدولي، والشعب المصري الذي تحمل وتكبد مشقة الضغوط الاقتصادية والظروف المعيشية خلال السنوات الماضية، واللي الرئيس قال في تصريح، والبنك المركزي ورئيس الوزراء أكدوا على أن 2020 هي جني الثمار أو الحصاد الحقيقي للإصلاح الاقتصادي الذي تم. أنا طبعا بهني الشعب المصري طبعا بقدوم العام الجديد، ولكن عايز أقول أن احنا بدأنا الإصلاح الاقتصادي مع، مش هذه ليست التجربة الأولى للإصلاح الاقتصادي في مصر. احنا بدأنا مع صندوق النقد في السبعينيات والثمانينيات والتسعينات بدأنا، وكانت هذه المراحل كان في تخوفات كبيرة جدا أنه عواقب الإصلاح تصبح كالذي سبق، يعني أنه لا يؤتي بثمارها في المدى القريب. كان التحدي الأكبر أنه الشعب المصري طالع من ثورتين، ما عنديش قدرة أنه يتحمل ضغوط اقتصادية، كان عايز بيستعجل بشكل كبير مسألة الحصاد. فأنا كنت عايز أعمل برنامج الثمار بتاعته تأتي على وجه السرعة. فالبرنامج ده كانت مدته، مش بتكلم على 5 سنوات ولا 20 سنة، أنا بتكلم عن برنامج إصلاح اقتصادي لمدة 3 سنوات بالتعاون مع صندوق النقد الدولي، اللي هو أقرض الحكومة المصرية 12 مليار دولار، طبعا بضمانات معينة. وبالتالي دخلت مصر مرحلة جديدة من الإصلاحات بتركز على قطاعات كثيرة جدا. بنتكلم عن قطاع الصحة وقطاع التعليم وقطاع البنية التحتية والتعليم العالي والإنتاج والطاقة وغيره. احنا حققنا قد إيه؟ ده في كل ملف من هذه الملفات بدأ إنه يحقق إنجازات كبيرة. اللي أنا عايز أقوله يعني جملة كده يعني تتبروز بشكل كبير، إن مصر خدت ضمن أفضل 25 دولة على مستوى العالم حققت إنجازات في أكبر عدد من الملفات. يعني أنت دايما بتبقى مستهدف في الإصلاح يعني برنامج معين. في ال3 سنين اللي فاتت دول حققت مثلا طفرة في مجال الصحة، في مجال التعليم، في مجال الطرق، في مجال الطاقة. لكن أنا بتكلم أكثر من 250 مشروع قومي عملاق في كافة قطاعات الدولة المختلفة، حققت فيها إنجازات ملموسة. يعني في ملفات احنا كمصر حصلت فيها يعني على درجة مثلا بالنسبة لمثلا السياحة، احنا من أفضل 20 دولة جاذبة للسياحة على مستوى العالم. طيب أكثر دولة جاذبة للاستثمار على مستوى أفريقيا. يبقى أنا كمان في ملفات أنا قدرت أحقق فيها التوب، وفي ملفات أنا ماشي فيها في طريق الإصلاح بشكل معين. لكن احنا ضمن اكبر دوله ضمن افضل 25 دوله على مستوى العالم حققت انجازات في اكبر عدد من الملفات،
وده طبعا يرشح مصر انها تكون من افضل 16 دوله بعد كده عالميا من حيث الاقتصاد. وده يمكن بدا بشكل كبير جدا في، لو انا هتكلم حتى الاصلاحات، طبعا أنا عشان اتكلم عن الاصلاح الاقتصادي لازم اتكلم عن الاصلاح المالي. نعم. الاصلاح المالي في سياسات ماليه تم اصلاحها، لكن المنتج النهائي والاحتياط النقدي اللي الموجود في مصر. احنا في 2013 كان الاحتياط النقدي 15 مليار دولار، وده لا يكفي الا مصر، الشعب المصري، الا شهرين فقط. احنا دلوقتي تجاوزنا ال 45 مليار دولار. بالظبط. يعني بقينا الدولة رقم 16 عالميا من حيث الاحتياط النقدي. بقينا الدولة الخامسة عربيا من حيث الاحتياط النقدي. سبقتنا السعودية، سبقتنا الإمارات، سبقتنا الجزائر، سبقتنا قطر. مصر هي رقم 5. سبقنا مين؟ سبقنا الكويت، وسبقنا المغرب، وسبقنا تونس. تمام. يعني احنا السعوديه طبعا معروفه من اكبر احتياط النقد على مستوى العالم، يعني هي من الدول، من اكبر الدول من حيث احتياط النقد، تجاوز مثلا 500 مليار نعم. احتياط النقد بتاعها. لكن احنا لما تيجي السعوديه وتيجي الامارات وتيجي الجزائر وتيجي قطر وتيجي مصر، رغم كل المشاكل اللي موجوده دي، رغم كل الملفات المرتبطه بالتنميه المتفتحه دلوقتي، وانا احصل على رقم 5 من حيث الاحتياط النقدي، ده يبقى مكسب كبير جدا للاصلاح. لما المؤسسات الدوليه تقول انه الاقتصاد المصري الان اصبح اقتصاد، بدل ما كان اقتصاد هش، لا، اقتصاد قادر على تجنب وعدم التاثر بالعواصف التي تجتاح او تهدد الاقتصاد العالمي. نعم. يعني احنا شفنا طبعا، فاكرين العاصفه الاقتصاديه اللي هي بتاعت الضرائب العقاريه، اللي يمكن اللي هددت العالم كله، واحنا كمان اتاثرنا. لكن لو حدثت عاصفه من هذه العواصف بتهدد الاقتصاد الدولي، مصر ربما يعني لا تتاثر بهذه العواصف، لانه طبعا انتقل من الاقتصاد الهش الى الاقتصاد الاقوى. طبعا حضرتك قصدك الازمه الماليه اللي كانت في 2008. الازمه الماليه اللي هدت العالم، يعني واخد بالك، وطبعا الاقتصاد تاثر بيها بشكل كبير، وفي ازمه طبعا في البنوك كانت موجوده. مصر طبعا مش يعني محصنه الان ضد هذه الازمات، وده من خلال النجاحات التي حققتها في الملفات يعني المختلفه. نعم. ممكن نبدا بالحديث عن ملف الطاقه لو حضرتك يعني مما لا شك فيه، وزي ما قال السيد الرئيس في كثير من المحافل الدوليه، انه مصر قررت ان هي يبقى فيها نمو واصلاح اقتصادي وفتح جميع الملفات الخاصه بالاقتصاد المصري ومحاوله معالجتها بجانب القضاء على الارهاب ومحاربه الارهاب في سيناء و حضرتك يعني إذا كنا هنتكلم شوية عن الملف الخاص بالطاقة، إذا كانت الطاقة الكهربائية، إذا كانت طاقة الغاز والبترول والملف الخاص بهذه المنظومة، تحب نقول إيه في هذه المنظومة؟ طبعا انا بس عايز ابدا علشان يعني مساله ترسيم الحدود في البحر المتوسط والبحر الاحمر، وطبعا دي نفعتنا كتير جدا في اكتشافات الغاز. طبعا ممكن اصبحنا دلوقتي من اكثر الدول التي تمتلك احتياطا كبيرا جدا من الغاز الطبيعي، بالاضافه طبعا للاكتشافات الخاصه بالبترول. وده يمكن ربما يعني دخول في هذا الملف وترسيم الحدود يعني خلق لنا اعداء جدد يعني ما كانوش متوقعين. فطبعا الناس اللي هي مش واخده بالها للدول دي، بعض الدول زي تركيا او غيرها، طبعا بيعلن هذا العداء الشديد جدا للدوله او للنظام المصري. هو لان مصر طبعا خطت خطوه يعني جريئه جدا، وهي ترسيم الحدود في البحر الاحمر والبحر المتوسط. وطبعا ده بيضمن لمصر مزيد من الاكتشافات المرتبطه بالطاقه. وده حق من حقوقها. ده حق من حقوق طبيعي لاي دوله، مش لمصر بس. مصر لم تعتدي على دوله اخرى ولم تتدخل في شؤون دوله اخرى. مصر بتترسم حدودها، عايزه تعرف حدودها في المصادر المائيه اللي هي موجوده، وبالتالي تقدر تستخدمها وتستفيد منها، وكمان الدول الثانيه تستفيد منها بشكل او باخر. تمام. فمصر خدت هذه الخطوه. ده كان عندنا مشكله طبعا كانت مرتبطه بالطاقه، وكل الشعب المصري يعني فاكر قد ايه كان عندنا ازمه في الطاقه. كانت بتقطع، ما فيش انابيب يعني غاز. الانبوبه وصلت قد ايه، مش بس انها يعني غليت، هي مش موجوده. الطاقه كمان غليت، بس برضو كمان مش موجوده. لكن انا بدات مصر تستغل مواردها الطبيعيه. انا عندي الطاقه الشمسيه اللي مش موجوده في العالم في منطقه معينه، فعملت في بنبان، دي منطقه في اسوان حوالي على 200 يعني فدان، عملت اكبر محطه لانتاج الطاقه الشمسيه
في الشرق الاوسط، يمكن تاخد رقم 3 يعني عالميا لانتاج الطاقه من الكهرباء، وهي بتجيب طبعا الطاقه الكهربائيه اللي بتوفر من الطاقه الشمسيه تعادل ما يوفره السد العالي. ما اصبحش السد العالي لكل شويه الناس تقول لك هيتضرب، طب لو اتضرب هنعمل ايه؟ نعم. كل شويه يعني تطلع ازمه تتصدر للجمهور، لكن في حقيقه الامر ان بنبان كانت طبعا مشروع قومي عملاق. وعايز اذكر المشاهد انه على فكره مصر مش محطه بنبان دي كرقم واحد، احنا كان عندنا اكبر محطه لانتاج الطاقه الشمسيه تم انشائها في سنه 1913، وكانت في المعادي، كان في شارع 101 في المعادي، ودي توقفت بشكل كبير. هنا مصر بتستعيد مكانتها في انتاج الطاقه اللي يمكن عدى عليها قرن من الزمان طيب. بمحطه بنبان. بعد كده طبعا العقود التي ابرمتها الحكومه المصريه مع سيمنز وانشات 3 محطات الطاقه الشمسيه. اكبر محطه لانتاج الطاقه الشمسيه اللي هي في بالرياح اللي هي في العاصمه يعني الجديده بتوفر 4800 ميجا وات، وبالتالي انا ابتديت اصدر طاقه كهربائيه للدول الثانيه، وفي عقود ان مصر تصدر كهرباء لدول ثانيه. وده موجوده طبعا في 3 اماكن، منها طبعا محافظه بني سويف وموجود في العاصمه الجديده. بقيت كمان اطلع الطاقه من الميه، وابتديت اعمل من خلال المحاولات اللي موجوده على الترعه الابراهيميه في اسيوط. فانا اصبح عندي استغليت الرياح، استغليت الميه، استغليت الطاقه الشمسيه، فانا بنتج طاقه دلوقتي من كل المصادر الطبيعيه الموجوده في ده الدوله غير المصريه. دخول مصر مجال غير طبعا الطاقة النووية. النوويه طبعا من خلال الضبعه طبعا مع روسيا الاتحاد السوفيتي. واعتقد بس يعني اللي احنا خدنا خطوات طيب. ايجابيه، لكننا لم نبدا حتى الان. وفي هذا الملف بترجع هذه المجهود الكبير في موضوع الطاقة وتوفير الطاقة بيرجع في الأول وفي الآخر للمواطن المصري، بأنه هو ثقافة يبقى عنده الاستهلاك. غاز في البيت، ووصل لأكثر من 3 أو 6 مليون، أنا مش فاكر صحيح. العدد الرقم بالظبط، أعتقد 6 مليون، أسرة. 3 مليون بيت في مصر أسرة. وصل له الغاز الطبيعي في البيت. حضرتك اي استثمار هيجي في مصر محتاج يبقى في عنده غاز، محتاج انه يبقى عنده كهرباء، فده برضو يعني فايده للمواطن طبعا. المصري انه يبقى في مشاريع ممكن تكون في البلد. وفي نفس الوقت هذا الكم من الغاز الحمد لله اللي طلع من حقل ظهر ده دخل اكبر واكبر احنا توقفنا، لبلدنا. احنا طبعا يعني قرار فخامه الرئيس في 2018 بان مصر توقفت الان عن استيراد الغاز الطبيعي خلاص. نعم. يعني من 2020 نعم. مصر لن تستورد، بل تمام. مصر هتصدر للعالم الغاز الطبيعي. حلو. يبقى احنا كده ملف الطاقة قد ايه هو مهم ومشيت فيه مصر وحققت نجاح للوصول لخدمة المواطن المصري. تحقيق الاكتفاء الذاتي حلو. والتصدير للخارج، اللي ده هيعود في الاخر خالص بعمله هي صعبه. انت بتتكلم الغاز بالظبط. الطبيعي ده احنا كنا بنشتري سنويا ب 10 مليار غاز طبيعي، 10 مليار دولار بالنسبه نعم. لمصر. انا دلوقتي مش هشتري، انا هوفر، يعني اللي كنت هشتري بيه بالظبط. هوفره، وبالتالي هينعكس على الاسعار بالنسبه للمواطن العادي. يعني ازاي يستفيد المواطن تمام. من زياده في يعني رصيد الغاز الطبيعي، بان انا هقدر اوفر له الفلوس اللي كنت هشتري بيها، هبدا اعملها دعم للخدمات المقدمه للمواطن المصري. تحرير سعر الصرف، وقد ايه المصريين استحملوا هذا القرار وارتفاع الدولار امام الجنيه المصري، والان في توازن كبير جدا وسعر الجنيه بيعلى امام الجنيه امام الدولار. قد ايه ده ليه فايده على المواطن المصري؟ يعني اولا طبعا بالنسبه للازمه الدولاريه، طبعا دي مشكله يعني بدات لانه كان الجنيه المصري مش واخد حجمه الطبيعي، وكان في كارثه لانه كان في ناس معينين. اولا كان في فساد مرتبط انه في يعني مجموعه قليله بتستفيد من انخفاض سعر الدولار. لما كان ب 8 جنيه هم فئه قليله من رجال الاعمال بيستفيدوا، لكن للاسف ما كانش ده قيمه السعر الحقيقي للدولار، وكانت ناس معينه هي اللي بتستفيد من هذه المنظومه. مصر في 2016 عشان تبدا برنامج اصلاح اقتصادي كان لازم ياخد الجنيه وضعه الطبيعي بشكل يعني بشكل معين. عومت الجنيه، حدث تعويم للجنيه في نوفمبر 2016، وقالت ان مصر هياخد الحجم الطبيعي. طبعا ده ادى الى ارتفاع معدلات التضخم، وبالتالي الاسعار ارتفعت واصبح الجنيه والمواطن المصري استحمل هذا القرار. الجنيه قيمه الجنيه قلت بمعدل 48%، وبالتالي ان الاسعار زادت بمعدل 48% زياده
مره واحده مع الاجور كانت ثابته. مع لما نقول ان الاسعار زادت بمعدل 48%، حد ادنى خلي بالك، لان في سلع طبعا. زادت 200% طبعا. وما كانش في ضبط اسعار، فالناس ايه يعني الفساد لعبت براحتها. فطبعا لكن الحد الادنى كان للزياده 48%، وهو حجم الانخفاض في قيمة الجنيه. ده اتضاف على سعر المنتج مع ثبات الأجور والدخول، مع إن المصانع كانت قافلة قبل كده بسبب مشكلة الطاقة، ما كانش عندنا طاقة، تمام. وكانت المصانع بتقفل، ما عندناش تدريب عمالة يعني مدربة، المرافق البنية التحتية كانت بايظة، المصانع قفلت، فبقت كمان نسبة البطالة بترتفع ك 13.4%. فأنا دخلت على مسألة تعويم الجنيه. أنا دلوقتي بشوف إن الجنيه بدأ إنه الدولار بقيمته بتقل قصاد الجنيه، او الجنيه قيمته بترتفع حتى كسرت ال 16 جنيه. وطبعا ده كان انجاز يعني تاريخ كبير جدا، واحنا متوقعين ان الفتره اللي جايه يعني ينخفض اقل، لان معدل النمو الاقتصادي احنا بنتكلم على 5.6% معدل النمو. متوقعين في 2020 ان شاء الله في الموازنه الماليه الجديده نوصل الى 6.1%، وبالتالي ان انا ماشي بخطى سريعا. عندي فائض كمان دلوقتي في الموازنه بمعدل 2%. لما اقول ان انا يعني نسبه الواردات للايرادات، الواردات للايرادات للصادرات، او بيسموها الصرف والدخل، نعم. عندي زياده 2%. وللاسف ده ما كانش موجود قبل كده، كان عندي عجز كبير جدا. بدا العجز في الموازنه يعني يصل الى 8%، وده ما كانش موجود قبل كده. فبالتالي ده اثر الى معدل التضخم، وبالتالي ان الاسعار بدات تنزل بشكل كبير جدا. واعتقد ان المواطن العادي الان بينزل الاسعار، بدات الاسعار بتنزل بالرغم ان كان في تكهنات ان الاسعار هترتفع. الاسعار بتنزل والمرتبات بتزيد. خلي بالك كان الاول الاسعار بتزيد والمرتبات ثابته، دلوقتي المرتبات بتزيد والاسعار بتقل، وبالتالي هيبدا المواطن المصري يبدا يشعر بهذه الانتعاشه الموجوده. كمان مش الى اي مدى معلش انا دايما اتفضل هحاول قد ما اقدر في الوقت عشان لازم ناخد المتبقي اكثر عدد ان من احنا الفئات. أوكي. نوصل رسائل للمواطن ايه فايده اللي احنا كنا بنعمله ده، تمام. وقد ايه هو اللي استحمله ده هيرجع عليه بفايده. تمام. فمعناها حضرتك دلوقتي نزول الدولار امام الجنيه المصري ده هيعود على المواطن المصري ازاي بالفايده؟ لان الاسعار هتبدا معدل التضخم يبدا يقل. ما احنا قلنا هي المشكله كانت فين؟ ان قيمه الجنيه قلت بمعدل 48%. صحيح. تمام. وبالتالي ان الاسعار كانت زادت بمعدل 48%. أيوة. واخد بالك؟ آه. يعني اللي كنت بشتريه بجنيه بقى بجنيه ونص. صح. واخد بالك؟ فقيمته دلوقتي بدا الجنيه يقل. تمام. ودخلك بدا قيمه الجنيه ترتفع، والمرتب بتاعك بيزيد اكتر، والاسعار نفسها كقيمه بدات انها تقل مش بتزيد. حتى احنا كنا بنقول زودوا المرتبات بمعدل زياده الاسعار. دلوقتي المرتب بيزيد والاسعار بتقل. يعني احنا كنا بس اقصى طموحاتنا نعم. ان انت بتزود الاسعار، زود كمان الاجور علشان تقدر الناس تعيش. دلوقتي انا بزود الاجور والدخول وفي نفس الوقت بقلل الاسعار، فحدث نوع من الانتعاشه. لانه انا بدات طبعا القوات المسلحه انها تغرق الاسواق بالسلع والمنتجات، فنسبه المنافسه بدات انها تزيد. كمان عمليه ضبط الاسواق بشكل معين، الدعم اللي بيقدم للمواطن في التمويل، الدعم النقدي للاسر الفقيره اللي احنا بنتكلم عن اكثر من 14 مليون 14 مليون مواطن مصري بيستفيد من الدعم النقدي. نعم. اللي بتقدمه برنامج تكافل وكرامه في التضامن الاجتماعي، غير اللي بيستفيدوا من البطاقه التموينيه. نعم. كل السلع بدات موجوده باسعار معينه، وكل السلع موجوده في السوق. حتى السعر متقارب ما بين سعر السوق السوداء دلوقتي وما بين سعر التموين. بدا مواطن كتير جدا دلوقتي بيكسر يروح المكتب التموين بياخد من السوبر ماركت، لان الاسعار متقاربه الى حد كبير جدا، مع مراعاه طبعا الاسر محدوده الدخل ليهم مزايا يعني كبيره جدا. لكن ده كله انعكس على المواطن في الاسعار اللي هي اعتقد كلنا شايفينها وحاسينها. المشاريع القوميه اللي قامت بيها اللي قام بيها المواطن المصري كويس والحكومه المصريه لانخفاض معدل البطاله في مصر. انا بس عايز اقول يعني مشاركه المواطن المصري يا شريف بيه، يعني انا احيانا بطلب من المواطن انه يسكت، انه يعمل في صمت ويسكت. يعني كونك تسكت فانت بتشارك في نجاح المشروع. لكن في ناس اساسا ما يعني لا بتشتغل ولا بتسكت، وبالتالي بيعطلوا مسيره او بيحبطوا الناس اللي هي بتشتغل بشكل كبير. المواطن المصري بيشارك طبعا في المشروعات يعني القوميه بانه يتحمل زياده الاسعار الفترات يعني الطويله
يعني بشكل معين. الحاجه الثانيه انه حاله الاستقرار الموجوده في المجتمع ودعم النظام ودعم الحكومه في تنفيذ هذا البرنامج. طبعا ده كان اسهام كبير، لان كان في مؤامرات خارجيه كبيره جدا لاحباط المواطن المصري، وان الدنيا سوداء والقادم مجهول ومفيش فترات. طبعا كلنا شفنا هذه التجاوزات، لكن الشعب المصري كان فطن وكان ذكي بالقدر الكافي وكان واعي بقدر كبير جعله طبعا يقدر يواجه مع الدولة المؤامرات الخارجية اللي كانت موجودة والداخلية أيضا، ونسبة الإحباطات اللي موجودة. وأعتقد نجحت المشروعات يعني بشكل كبير في مجالات كثيرة، ومنها طبعا أكيد المواطن المصري لمس النجاح الكبير اللي حصل في الصحة كمشروع قومي. وأعتقد من قبل ما أهم نخش في موضوع الملفات اللي الصحة، موجودة ان في تراجع معدل البطالة من 13.3% إلى الى 7.6 7.5% 10%. فده يبقى اذا تراجع معدل البطالة، وموضوع الدولار، وموضوع الطاقة باشكالها المختلفة، موضوع الصحة طبعا يعني بس يعني اركز على والتأمين الصحي. موضوع البطاله طبعا بشكل كبير، ان احنا يعني فعلا حدث يعني بشكل واضح بسبب النجاح في المشروعات القوميه دي. بنستوعب يعني كثير جدا من العماله، بالظبط. وفي قطاعات كبيره جدا معدل البطاله فيها صفر زي قطاع المعمار دلوقتي. يعني اعتقد انه صفر. التطوير اللي حصل في التعليم، الهيئه الوطنيه للتدريب الشباب طبعا والتدريب على الحرف المهنيه والمراكز التدريب والتجمعات الصناعيه، عندنا 13 مجمع صناعي، وبنفكر يزودوا الى اكثر من 100 خلال الموازنه يعني اللي جايه. التجمعات الصناعيه دي استوعبت عدد كبير جدا من العماله، وده ادى الى طبعا انخفاض معدل البطاله. الانخفاض الكبير ده من 13.4% الى 7.6%. اعتقد ده انجاز تاريخي، واعتقد كل المواطن طبعا ده تواكب مع برنامج الاسكان الاجتماعي، لاننا في شغل يعني في اسره بتتكون جديده، يعني في خدمات ثانيه بتزيد. لكن فيما يتعلق بقى بملف الصحه، انا بحاول اجري معاك طبعا خلينا نخش وبسرع في الحوار. الصحة والتعليم مع بعض. هو الصحه طبعا كان انا شايف ان الصحه ما فيش تنميه من غير صحه. يعني المواطن عشان يقدر ينتج تنميه، التنميه لن تتحقق بمواطن مريض وجاهل، يعني بس يتكلم وفي مجتمع غير مستقر. نعم. يبقى انا عايز صحه وعايز تعليم وعايز مجتمع مستقر، ابدا اتكلم عن عمليه التنميه. فانا من الناس اللي من بدايه ما مسك رئيس فتح السيسي من بدايه الحكم، وانا من الناس اللي طالبوا ان الصحه تكون الملف الاول على مكتب السيد الرئيس، لانه احنا كان عندنا اكثر من كارثه صحيه موجوده. كان على في مقدمه هذه الكوارث هو الكبد الوبائي سي، وكان نسبه الاصابه في بعض القرى 52% من بعض القرى مصابين بفيروس سي. كنا من الدول اللي خدت ترتيب اولي فردي يمكن رقم 3 ولا 4 على مستوى العالم اللي بتعاني من فيروس سي. احنا نجحنا من خلال مبادرات ومن خلال مبادره السيد الرئيس اللي هي 100 مليون صحه، وقبل 100 مليون صحه كمان مواجهه الكبد الوبائي سي، ان معدل النجاح في هذا الملف كان 4 أضعاف النجاح العالمي. يعني لو العالم نجح انه يعالج حاله في اليوم، مصر كانت بتعالج 4، وانتقلت هذه التجربة الآن إلى أفريقيا بعد ما السيد الرئيس تولى طبعا رئاسة الاتحاد الأفريقي، إن بندي تجربتنا في النجاح في مواجهة الكبد الوبائي سي. وبدأت الدواء اللي كان مكلف، كنا يعني كان بتاخد العلاج بتاع الكبد الوبائي كان بيكلف الأسرة كتير، دلوقتي الأسرة بتاخده مجانا. نعم. ومصر بقت بتنتج كمان العلاج داخل المجتمع المصري، ما بقناش بنستورده. فانا شايف انه هذا الملف كان اول خطر كان بيواجهنا. 100 مليون صحه، وطبعا دي مبادره كبيره جدا نكشف على كل المصريين حيث الضغط والسكر وادي علاج مجاني فقط، اللي هي الحملات بالنسبه لاطفال المدارس. انا بكشف على حمله نور العيون، ان احنا كان عندنا اعاقه اكثر من 13% من اطفال مصر معرضين للاعاقه البصريه. فانا لما بعمل حمله نور العيون دي اكشف على المصريين ان انا اعالج البصر، اللي هي فكره عينيك في عينينا ونور نعم. العيون وخدت مسميات كثيره. نعم. وكل قطاعات الدوله الموجوده. الحاجه الثانيه المبادره بتاعت بهيه، وهي السرطان الثدي بالنسبه للسيدات. والرئيس قال ان هذه المبادره مستمره، مش بس هتبقى يعني فتره معينه، لازم هتستمر نقضي طول على الوقت، كل السرطان السنة. الثدي من مصر الموجود، من مصر تماما. انا اتصور ان احنا نجحنا بشكل كبير. اخرها طبعا مساله التامين الصحي الشامل، وهي دي تجربه كبيره جدا بدات بمحافظه بورسعيد، ودي حدث ميكنه كبيره جدا الان في في جنوب سيناء. لا الان في 5 محافظات منهم طبعا جنوب سيناء والاسماعيليه والسويس. تمام. هذه المحافظات المحيطه طبعا ببورسعيد، ال5 محافظات، اعتقد انه بدا مرحله ثانيه وهي التامين الصحي الشامل للمواطن المصري. ميكنه كامله، اكثر من 18 مليون بداوا دلوقتي يستفيدوا من
التامين الصحي ان شاء الله القادم يكون افضل. من ضمن المؤشرات زي ما حضرتك بتذكر ارتفاع استثمارات الحكومة في قطاع الصحة ل 47%، والجزء الآخر وهو والتعليم 70%. انا بس طبعا الصحه الاستثمار ببني دلوقتي مستشفيات جامعيه، يعني في توسع في المستشفيات بشكل كبير، واعاده هيكله وتطوير في المستشفيات يعني الموجوده. انا عايز اقول ان احنا عندنا التجربه نجحت لانه الحكومه وحدها لم تتولى ملف الصحه، الحكومه قدرت تعمل تعاون ما بين القطاع الخاص والقطاع الاهلي والقطاع الحكومي، والثلاثه يتحدوا ويعملوا قطاع طبي عالي جدا. دلوقتي انت عندك اكبر مستشفيات لعلاج سرطان الاطفال على مستوى الشرق الاوسط، نعم. وبتجي لك ناس من بره عشان تتعالج في مصر. عندك مستشفى، مش عايز اذكر اسماء مستشفيات، لكن عندنا في اسوان ناس بتيجي من اخر بلاد العالم عشان تقدر تتعالج في اسوان. انا دلوقتي بنشئ عشان الاستثمار كمان في الجامعات، دخلنا الاستثمار في الصحه، الاستثمار في التعليم. دلوقتي ان انا ابتديت اعمل جامعات جديده، في 3 جامعات اهليه بدأ يتعاملوا، جامعة الشيخ سلمان وجامعة العالمين وجامعة الجلالة. ولو بصينا لجامعة الجلالة دلوقتي بنلاقي في الجامعة في دخلت سيناء، يعني داخل مراكز في جنوب سيناء فيها كليات معينة، فأنا ابتديت أعمل إعمار لهذا المكان، وحدث استثمارات كبيرة جدا في هذا القطاع. ما بين الجامعات التكنولوجية كمان، وده استثمار كبير جدا، إن احنا كنا قاصرين التعليم على كليات الطب وكليات الهندسة وكليات الصحة والصيدلة، ودي كليات القمة. دلوقتي أنا عندي جامعات تكنولوجية حديثة، عندي تخصصات مختلفة. الطالب دلوقتي مش هيفكر بس في الطب والهندسة، في تخصص هياخده هيروح على طول يتعين تاني يوم، زي مثلا ان هديله في اداره المعلومات او في تكنولوجيا المعلومات، او هديله في البورصه، او هديله في حاجات طبعا مرتبطه بكليات العلوم. في التعليم العالي تم اعداد برامج تعليميه جديده بالمصروفات، لا هي خاصه ولا هي حكوميه، لكن بمخصصات يعني وموازنه قليله، يعني اعتقد من 8000 ل 10000 حاجه بسيطه، مش مقارنه بالجامعات الخاصه، وبياخد تخصص يخرج منه على التعيين على طول. حدث استثمار كبير جدا في قطاع التعليم، وده زود اعداد الوافدين. الوافد الواحد في مصر بيوفر لمصر حوالي 3000 جنيه استرليني. انا عندي طبعا عدد كبير من الوافدين دلوقتي في الدراسه في مصر. حدث طبعا تسويق لقطاع التعليم، اتعلم في مصر زي اتعلم في تركيا، زي اتعلم في سنغافوره، زي اتعلم في روسيا. دلوقتي بدات مصر تقدر تظهر قدام العالم انها عندها تعليم جيد. الجامعات المصريه بدات تدخل في سباق مع الجامعات العالميه وتاخد ترتيب كبير جدا في الفتره اللي فاتت في التصنيفات العالميه، وبدات تجي لنا طبعا عندنا جامعات زي جامعه المنصوره، جامعه عين شمس، وجامعه بني سويف. بدات يعني بشكل كبير جامعه قناه السويس تمام نجحت بشكل كبير في جذب اكبر عدد من الوافدين يعني للدراسه فيها. دكتور اخيرا، لانه يعني الفقره خلصت واليوم بتاعي في صفحه جديده خلص، موضوع كبير جدا، موضوع كبير، لكن انا مهمني جدا ان انا ما تم انجازه. وانا حاسس اني بحارب، انا بجري معاك، يعني بحاول قدر الامكان المشاهد يتابع سرعه الكلام، عمال نجري. معلش، انا اكيد لما عايزين نستعرض هذا الموضوع محتاجين حلقات، مش حلقه واحده، لان احنا وملفات كتيره طبعا، ملفات كتيره جدا. لكن واحد من اهم الملفات كمان هو الوقوف بجانب محدودي الدخل والاكثر احتياجا. هو طبعا مصر تبنت من 2015 قبل برنامج الاصلاح الاقتصادي شبكه للحمايه الاجتماعيه. بدات برنامج تكافل وكرامه اللي هو يعني بيتنفذ طبعا من 2015 لحد دلوقتي، وبقى عدد المستفيدين فيه تجاوزوا حوالي 3 مليون و200 الف اسره مستفيده. اكثر من 14 مليون مواطن مصري بيستفيد من الدعم النقدي المشروط وغير المشروط، يعني معاش شهري للاسره المصريه، مع مش بس معاش فلوس نقدي، في سكن كريم دلوقتي بيتقدم ان انا بعمل اسقف وبوصل خدمات وبوصل غاز طبيعي، يعني بطور بشكل او باخر. ان في دلوقتي المرحله الجديده انه هيدفعوا ان التضامن هتزود عدد المستفيدين من تكافل كرامه 150 الف اسره الفتره اللي جايه. الشيء الجميل في التعديل الوزاري ان السيده التي تبنت مشروع تكافل وكرامه من 2015 حتى الان، وهي الدكتوره نيفين القباج، هي اللي اصبحت وزيره للتضامن. وانا اعتقد انه ده كان اول خطوه ناجحه في اختيار التعديل الوزاري، ان انا اختار حد من ابن الملف عمل نجاحات حقيقيه في هذا الملف، سمعت ثم وصلت الى الوزاره. اعتقد ان احنا الفتره القادمه على يد هذه السيده هيكون في طفره
بالنسبه لمحدود الدخل، وانا اعلم جدا هي يعني قد ايه منحازه للمواطن محدود الدخل، وده خطه كبيره جدا للاصلاح في مجال سياسات الرعايه الاجتماعيه. الاصلاح بس يا استاذ اشرف مش بس اصلاح اقتصادي، الاصلاح الاقتصادي من غير سياسات اصلاح اجتماعي كمان هتبقى ملهاش قيمه. احنا عندنا اصلاح مالي، عندنا اصلاح سياسي، عندنا اصلاح اجتماعي، عندنا اصلاح دلوقتي ثقافي، وشفنا رئيس الوزراء قاعد مع وزيره الثقافه وفي اصلاحات في مجال الثقافه وده مهم جدا. نعم. في اصلاحات في مجال الاعلام كمان وده ده ملف مهم جدا لا يجب تجاهله. مصر بتحاول، لكن ان شاء الله هذه المحاولات في 2020 سوف تؤتي ثمارها، ونقعد تاني السنه الجايه في نفس الموعد ونقول احنا حققنا قد ايه خلال الفتره اللي فاتت. قد ما قدرت ان احنا نقدر نستعرض الملفات الاقرب لمصلحه المواطن المصري، وقد ايه ان هو بما انه استحمل الكثير فهيجني باذن الله تعالى ثمار هذا التعب، انه استحمل هذا الاصلاح الاقتصادي. الدكتور صلاح هاشم، استاذ التنميه والتخطيط في جامعه الفيوم، شكرا لحضرتك يا فندم، وكل سنه وحضرتك طيب يا فندم. وانت طيب يا فندم، متشكر جدا. ده كان يومنا النهارده في صفحه جديده، نلتقي باذن الله بكره طبعا ان شاء الله في حلقه خاصه بصفحه جديده مع زميلتي لينا، وان شاء الله تقضوا راس سنه سعيده، وان شاء الله كل الصحه والعافيه لمصر، وربنا يحمي مصر وشعب مصر وجيش مصر وشرطه مصر وامان واستقرار مصر. تصبحوا على خير.